فضاء أم التفاؤل، سلام سلام. الزولة سيما، أنا مع الزيتون. donc قاعد يحكم تورا وندير يا سيما نوان routine femme kabyle à Paris. الزول اسيما تنكولا ذي فضاء أم تفاؤل، الله يعاونك، سلمك حبيبتي، تحيت. أنا مع الزيتون. routine femme kabyle à Paris، c'est bien، bon courage à vous. صحيت والله العظيم يقي ال courage parce que قيا الساقي وحدي، الساقي وحدي ذي خيا. صافي زعما ضدني ظهري على ال courage. حفل موفق ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي يكونوا les commentaires بزاف ويكون مشاركة كبيرة، باش هكذا الحفل كما تقولوا ولا ال live يتمشى مليح وتونسوني تاني، تونسوني خاطرش راني وحدي مع الزيتون. هذه هي بلاد القبايل. في هذا الوقت نخرجوا، كيفاش نقولوا، نخرجوا نلقطوا الزيتون ولا هكذا، لقطوا الزيتون من الارض، نجمعوه حبه حبه هكذا، باش هكذا نديوه ونعصروه ونجيبو الزيت ان شاء الله. لازم نحيو الحشيش باش نلقاو الزيتون، باش انا في الزمور surtout سكوساكيا ما كاش الزيتون هذا العام، ما كاش الزيتون وياش الزموره سكوساكيا. donc كي نغيق ال courage، لازم ال courage باش هكذا هكذا نجمعوه ونجيبو الزيت ان شاء الله. routine femme kabyle à Paris، c'est pas facile، والله c'est pas facile. ايوا surtout نت هذا غندير، راني بعيدة من الدار، حتى المكان اللي نلقط فيه يبعد مليح. الرشو غينا لك ويا ساقية، صافي c'est difficile والله. ها فضاء أم تفاؤل حبيبتي، راني رفعت لك حفل في المنتدى، شكرا شكرا شكرا. صح تتصطص تنمير. صح لازم نتعاونوا مع بعضنا باش هكذا القنوات الصغيرة اللي رانا نديرو كامل مجهوداتنا باش نطلعوا ان شاء الله، وكل واحد يوصل الهدف تاعو ان شاء الله، وكامل نوصلوا واش بغينا ان شاء الله. هكذا كي ثورة مكاناكيا يوار مليح مليح parce que تشور دي سنانن صافي يقيا اروح دوا ولا مقص. انا كنكسر سنان. هذه هي المرأة المكافحة. كيفاش يقولوا لها، انا نكافحو ما نخدموش برا بصح حتى المرأة لقى تمطوط يقي من كخام. بتعديني الله من تمطوط يقي من كخام في قارن، يعني ثروة حيفك نقارن. كيفاش اعطينا المفاتيح، كيفاش نعطي لك المفاتيح والله ما على بال. اعطيني طريقة خاطرش والله ما نعرف كيفاش يمدوا المفاتيح. ولكن نفهم kabyle تاعي امشي تخدم les clés فهميت. والله ما زري غامي كندا كليكير. ما على باليش كيفاش. Il faut appuyer sur le prénom. صافي قد فغا نعم. Non. طريقة على والله ما زريغ parce que d'habitude ذي اللي تيخدمن. C'est pas grave والله ما زريغ امك. إني دا فغا بعد تكشمع parce que ذاكي اون ديولا لا juste يولا direct شحال هايدي تنزيهن وكسيرا كتكي غاف غتكليكي غاف يفريد enregistrer un temps fort partager désactiver ال flash désactiver ال micro داكي ديفون. Non, il faut juste appuyer sur le prénom et ça marque. امشي ال prénom صافي هذه اسم la chaîne كولا cuisine في كاع appuyer. ما صار. C'est bon. Parler. نيت كان ما يفقد تاكي شكاع خماس صغيرة اسكو نيت كان ما يفقد c'est bon. تقدي في غورس. فضاء التفاؤل التفاؤل. قولي لي إلا خرجت عندك المفاتيح ولا لا؟ لا خطر صغيرة. يعني يدلك ليا كي واشو والله صغيرة كلشي طريق ديال ال live. صافي ما فيا صافي voilà. mais واشو المفاتيح كاع فهمي كان ما تزريق parce que والله ما زريق. إيه d'accord توا تورانك والله ما زريغ. زغير خميتك كي اللي يوتيكت mais زغير واشو ميح تخدم. voilà نحفظ على الحاجة يساقيا. ثلاث صراحة صراحة يوم ينقيا تخدم هذا سميس les recettes نكون الله العظيم يبلوكي كوزموراكيا donc استهزا شوية mais معكو ما راه صخا معايا donc تفغا كل وقت les recettes صافي ما نجمع هذاك تعيط ودي تجمع ضياضة ميك donc c'est pour ça استهزا شوية ديال les recettes ناس هذيك فوز زموراكي شغل سناني. donc ديني غياسية مع مرحبا سبقا فيديو حقنا كثورة الو ثد شوية les commentaires وكني هذه سارح ال live. voilà كي femme kabyle Paris bien voilà سكي بارك مي دات مورت هاي بتعرف باري اخي سكي بارك مي دات مورت. voilà انت قالت كسوا الخيق بعداش الخيقاتك صدق بارك بارك يتسمى لا ماذا ذاك oui pour avoir beaucoup de eh bien eh bien ان شاء الله يا ربي توظف ان شاء الله ساعة ضرا نك والله مازال شوية كيك استهزا زعما غادي كيك استهزا نيد مازال لا تصنع استهزاء quand même كاين استهزاين. إيلين صحيتها إيلين افليكيا merci beaucoup صحيتها تصطس. غايا كيف النظام وكنا كمية يقال كفو غزلك عطي الزمور تاقي وكنا زكي تقيم يوز غا كفيا خاطر ماشي داك الدوارة وكنا ذو غير الشغاية والنظام ان شاء الله. يا قصف كعد حس كني هاد غايا chaque jour مع الحاجة إيلين الله يعاونك صحتها إيلين أثاه ربي غير سننا إيلين أثاه السكي فسني قدرنك سك سنان روتين فالكابينة فعلا صحيت صحيت طس ان شاء الله مكي مدني ان شاء الله الساعة راه ميم كي من هان تفكر راس الدحيس تحرشط كمي كان هكا parce que تخدم des choses يعني شكيت هكا تويا mais صح الصح متجا les commentaires خاطر des fois والله العظيم هذيك الشمع des fois ويشكروا وقت كنقاو surtout ما كيش مصيدي تاعي ايوا يا عظامي كي قرحت ما تستعفو دوكا قرحتك يا عظامي c'est pour ça حالة حالة غنكفو ولكن هادو غير هاد الشغايو وهاد القادوك هاد الشغايو سياق شي شي surtout غاين ولا على كوي ايوا رمي حدا commencer على القراية. شو OK donc يا قريشي انا كي كنت مشطحه معاون ديال انا ولكن ان شاء الله كل يوم ديال المرغوبيس كل يوم لا لا تيقر ميريتيني يعني باش وكنا تبانت معاون شوية شوية ولكن ندير دي سنان تكسر سيسي ياكيا هو كني غادي الجماعة قايمة كي ندير سينون زعما غاد ساعتي غافوسي ولا تشور دي سنان. انت la femme kabyle هذه الجزائر ماشي à Paris en Kabylie. اوا حنا نفذي القاعة. لقيت هذيك شمع صخر من Tom et Jerry. Voilà هاكيا دروس تزمور لقيت زداق طوم هاكو Jerry. Routine femme kabyle à Paris. Est-ce qu'il fait froid؟ Non, الساقية مدينة حماي حي. تغير ثوير طجني ال mois de mars. D'ailleurs يا غد ضروري حماي حي. يطيجن كون إذا قدام والله العظيم يشق فوات وحش الدونيت. Donc مدي وثالة كيقو فور donc صغير نعرفو ميزير هي بوامان. أنا تتاكل سلي غوت. يدين أنوا غيدون هادية وين رسي ليكول. جا بابا تسن مقراي ويا مقراي صاي اللي قرا ديال lycée. كنتو غايا lycée سوكوسية صا ويضني ندير سامي قرا deuxième عام donc بون ديما نسن وكاع هنا دروحنا واحد السن. امشطح تحضيري préparatoire. وين جا بابا سدي في زوج ونص ديك فول الخدمة ديغيق هدية هدية واردة كاع بانايو ensemble voilà في زوج ونص. الله يبارك ما شاء الله يسلمك صحيت صافي اللي تفغ quand même تقل شوية شوية يعني قل شوك مدور حامل بصح هكا حوالي هي غا خمس فلس صافي ما دفع كاين كاين سبعة ذا خاطر يبان donc واحد سيت دار ارثايضنين صافي ما دفع كي قيت نهار كامل تروحوا باش كنادو غايا هذه دقيقة صافي obligé نديوار شوية ما كانت الساعة دي بام donc تقليقه ما تروح كي كاع تزمر تقليقه غطاس ما سكا سكي خطي داين ساعة وين يساعدين صافي normal مسي فراد. OK c'est bien ما شاء الله يسلمك. Qu'est-ce que tu as mangé؟ Oui ساعة خمسة كاع نسايا خمسة هي بورد سك خمس كسوسي زاوي صحيت الطاس voilà نسايا خمسة كاع كي كانت نفنو زغاش كتتبان. donc حمير ديناه الفطور بورد سك خمس نهكا تجي غاس خاطر هذه فطار توركازيو donc هي قياس تجا الفطور غا بورد سكسوسي زاوي ونقي عندي خيا. زيك نمسكيت ليا وين انا ما تفرت على الخيار وتسوي تشمع هاد روحت كاوندينا هاد روحت دببت زيك نديق شوين وزغاش كو ما كيف كيف نعيذون ويكون يديق شوين هدات كان كيش طاح كان كي سوي ساعة ساعة ليني عرفي شي طاح كان يقف جدي وثوخم ذعني اش هادشي مسكيت دفعت نهار كامل اشو الماكياج شو الحياة نكونو ثورة كلشي لا كلشي يداوي ضع الخيا مي لو ننسى على خاطر هادي حمو هادي شايتي مس جامد الجنة إيمان نسنية ظني زيك مسكيتي ياز يشتي ظنيا يشتي ظن دفعنا كت يعني زيكني لا تشتاوي ماشي مثورة ثورة حنا مثلا روحو كذي بخيش عرواني الحيفة دفعنا كنهار كامل الخيا الزمور يقويران يعني تشتكينا لا نكوني كلشي لا الماكية لا دروح دبي بضق شوي تقاعد الله عن القوس إلا ونداد حموض لا يعني نتشتكي. صح الزمور سايا الزمور تحمية فوس تحمية تصل معاونة خاطر وحدك وحدك الشامي زمرض سيرت ندير لا واطاس ندير لا واطاس يوار يوار نكوني معايا إلا وزمور تغيما إيماجينا من ال mois de mars مش نكفو أسوق ساقوياش donc قيا mois de janvier كفا mais ما إلا نتغيمي حال من ال mois de mars imagine mois de mars هي نضل في الصباح ما تمديته ماشي ما ساق قيا واحد في 11 مي سوجد على الفطور سياقيو زيكنا في 8 قد تيض كان ني قد وحده تيقض ضيق باش تسلكي ضوك كنا تسنقص شغل وزكاينا ويا كني تطفنا على ال mois de mars فاسوق ساقي وياش اقيا على ال mois de janvier نسلك نسلك الزمور. هات la femme kabyle كنتي كي قد سوسن دي تيك توك ما شفتيش الطحينه كي كويش طحن voilà يقد ساسن la vraie femme kabyle ماشي ذا هزو تويا ذاك ذاك شرحي la femme kabyle normalement هاد ساسن تيكا ذاكي كيتفغ يخدم يخدمنا فرا ونست يخدمنا في خامنا نست كوني تحمي كان نتبع الشطح والردح ثاني la femme kabyle ماشي الشطح والردح لا تفيقد مساكين يا روان الميزيريا ارثولا هاد القرار نكون قيا الحمد لله وكي شغل خامنا وبلي جات نخدم ميلات فيا وين مسكيت تكافحت كنقارن خدمت خام خدمت برا rien que باش هو كني هذا ونتي خام ننست هذا ونتي ركز ننست هذا ونتي ايوا كني عرفت l'avenir ولا ونست يا انا savoir مسترن الخير après parce que القوم قد يتنكر ما شاء الله لا الا من رحم ربك نقارن لا ما يتسالن الخير surtout قد انا كل زكني تقول قد كان ديال l'étranger تقول وكا قد كرندق وكا قد كرندق يكثر تسانا وهي les parents سن توا حاجة الشطح حاجة تسوي دوك تسوي دوك تريقي مقيا تسوي شطحن واحد السن الله يستر. voilà maintenant c'est tout changé والله كلشي يبدي يبدي واقف يبدي القم يبدي كلش ترى مدو حتى بيقف تزمو يهو لا مازال كاين شي طح كلا كان كتيا وين يعني تكافحت باقي وحتى فكتي وانا هي قضن. Je vais aller faire la prière, je reviens mais je laisse le téléphone comme ça. صح الله يقبل هذايا انا شي طاح ليه لي يقبل يا ربي ان شاء الله ان شاء الله يا ربي غير صوتيق المرغوبنا ان شاء الله كل يوم ذي يوضع المرغوب فيس كل يوم ذي يوضع سيني يبغى ان شاء الله. والله هاد نهضر شوية في la femme surtout ثمطوط القبايل ثاثف ميح ميح surtout تيكا ديال انا كذي ثمورت خاطر لا كافية وين القبايل تعيشين دي تمدي تغني تنقرا هو تيكاثني تيكا يخدم نسي صباح ما تمدي مساكيت هاد النجمات راونست وذوينا mais beaucoup plus تيكا تعيشين داكي قذورار خاطر نكوني داكي شوية يعني بغد ال développement نعم تعدينا mais لا تذرين يحارصن مازال تفتك العوايد من زيك الدنيا غادي يا ربي يزت لأن قالو نتكالا même تيسي نسنا لك ويا ضغرت ان شاء الله يا ربي دي فرج ربي في دستك ان شاء الله. وما يقلكني والله في خير خاطر ثورة نكوني ذاكي ما غتسوي لو كذا غدي وين ذي غير ندير الحيف نتاني خاطي وكي juste الفايدة الفايدة يخامن هنا c'est période تعدي surtout لا وانا قول زمور صح يوار الحي يوار ميح ما تكرض تفغض تروح هذاك كي تيقضى داك سنيك قشرانه كي يوار mais بصح ما دار ما داوي الزيت خامي كتقدشط بيا شحا وتسبيض بيا شحا وتيتساغ تنطبض 80 يفيريتيا déjà تيتساغ déjà الفايدة هي ناذ الدواء parce que كي نزمر غاسبا القوس الزيت نصونغو jamais يقوثي وقت الزيت الزمور كتبقى صافي زمير راه اسمع يوياش الزمور تقليقه اي غا parce que زريغ sinon sinon كي نضرب رايحي خاطر ويثاغ سبوينو يوكس الزيت الزمور même يقوث يقوثو كليا سوا يسقلو سوا يسوك سبويا même les frites ثورا يومين كاع مشيت تسنيفا ولكن كانت تقسيحة الزيت ني طفى شوية زيت نصونكو زيت الزمور تفضل les frites ني اشكيت راني حضر يومين كي نخدم الخفاف هكا 40 يوم إبرات الزيت الزمور هذا خيار من سبي سفنج شي طاح الزيت نصونكو شي طاح الزيت الزمور زرا ونديني الفنة السفنجنيا لو كان زعما ماشي الشياض تسوفو غاطس زيت الزمور زعما تصبر زيت الزمور ديفاغ فنين كثار mais الشياض كان سنو كيصرع دغا نسخيض تاس زيت نصونكو انا تاس زيت الزمور او ندينا السفنجني ستا السفنجي تا جا وين كثار يسا يوث الفنة يوث الفنة زعما غير كنت d'imaginer من بعد مشي خلاص انا عندنا كاين كفاية الزيت ذاكي لي خيا يقيد سبا les frites من بعد زيت الزمور خايفة زيت الزمور la friteuse ني اقسم بالله هاد poulet frites نش كي تزيدات هي انا شغل البطاطا ني في السيارة ياك طفي ماني سبوت كان كنيا صافي صافي كما تيقض هكايا تستخدم الزيت بلا شحه voilà باش ما هي تيداغض تيداغض سوا شحال 80 هي فينا هي قصتي يحط كان سياقي غاف تكفو voilà المهم ثورة ثورة تلقي la preuve فاش غيا الزيت الزمور ثا انت تيقض هكا رقا رقا حتى نوض تروح النهار كامل تشد خامي إذا أنا تسد دي الشتوى يوار ميح فاي surtout ما يوقفو أسباسي ما هو فهمتي ثيغين ويا شوك أسباساكيا وين تيسان وين يسان شي تيقضي مانيس parce que ياش يعني تسوغنوك مدن أسباساكيا قوي ان شاء الله ان شاء الله هتفك قوي انا même si فاتنا مكتو غاين ما ثيقظ chaque jour. même العروسة تما تيتخدم تستحق سيفاسني ويقا ما سارده ثنا كلش قشرة ثنا كتقول جافي خاطر قد نزرا بلي كذا زمور يقطع سيني لا كان فاس نستاجر كتسبوي. voilà la prochaine fois ندخل مع السفنج توالي مع la différence même اون دينيغ سوال النرقاق ثوا ما تسبض الزيت الزيت وزمور ثوا ما السفنج ما تسبض سوال النرقاق ماضي ماضي ازكينا هدا فضوك يفرايا مزوغني هدا فضا يغير شغل دي شي فاض voilà ال mot exact يتغير مي شي فاض mais par contre راسني مي نسبا كني ذا زيت وزمور تزريض تغيض كيما des fois même الفناين سزكينا او اشكيت اشكيت مليح ان شاء الله غادي تدخل معاك نوا توايم توايم la différence خاطر تلاقي grande différence remarquer la différence c'est pour ça كنقارن فيها برا دي سينو كل ما تخيض الغاشي تحفظ الحوايج. فافا داوي قيموياش كيقارن normalement. ان شاء الله ma routine femme kabyle moi j'ai fait ايا السفنج سيتي دار شوية la prochaine fois على شوية نزيد الزمور زيت من صونغ ويا زغاش كو نو تخدم نتا كاينه خاطر mais la première fois هو يعجب فيا donc ني غاس ديك الدنيا ما في ديا اسخدم على سميتو سقان زيت الزمور على الداخل زيد يسايوت البنا يسا دعني يتطف la forme يتغي معاك كني ديك الساعة وكيا ديا والله يديك سنتا انا ثاني سمية دي باقي والله هاكوك راه هاد الساعة دي يقضى واحد. oui صافي تخدم نتا كاين كاين اني عاد la première fois سيا كايس mais jamais goûté حتى كيسا شغل زعما هذا ديني كوكرا يعني وكذا غوك الشياض finalement ويا الشياض يعني فاضل زيدان الشكيل. باين مازال يد كان شي طاح ذاكي مازال يبوس كي لايا كون دوحة زعما الصباح متمديت سي الكفوخ وهذا نجمع غادي غير اللي راسيتينا ان شاء الله حاله خطره. خطره كي كي شوي ما تفضل سي كي جامي زعما زمير غير شوية روح حاسيسي كاع هي ومن بعد سورتو خدمات المونتاج خدمات فيلمي دي تو دا الطون كاع بلاصي هيا الكلي ابورطابل هاد فيلمي غير الكلي نكي رايحة يكفي هاد العروسات c'est pour ça تفيلمي غير يومين هاكي voilà. Maman est fait avec l'huile d'olive. Nous sommes avec toi. Voilà. والله la première fois la première fois صافي تقوتي كي تزيد الزمر والله العظيم يعجب فيا صافي quand même حفظ هاد الحاجة سلايت mais زيتي parce que غاس هادياس bizarre هادياس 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 راكو خامز شياطيتون jamais سايوت البنا شكيت. او ندينا والله العظيم ما نسى الكنز، نسى الكنز. نكوني كان شغل مكاون دينا نبدا نفالو يركل العوايد، العوايد لنا parce que نسى surtout يا زمور، الزمور يقراك ويقضي الجن voilà يقضي الحاجة كاع يعطفن parce que ديك الدواء يتوفد في القران. donc الحاجة يقا نقاردي إيماننا نقاردي يقرا خاطر الجيل قاعد يحتون شكون غادي يفعل الخير يقبل زمور. سنا من بوكي هاد الزويته الزمور كيف والله العظيم يق يبدي شوية القومة كنقارن هكا كان تيسهاي تجمعني دري ما نستسهاي. voilà فضاء مرحبا بالجميع. voilà كل واحد كيفاش نقول تدخل القناة الأخرى باش هكذا إن شاء الله يا ربي القنوات الصغيرة كيما حنايا نكبروا ونوصلوا ونحققوا أحلامنا كنقارن ونوضوا على مرغوبنا إن شاء الله. خاطر والله العظيم لا نغدو داودا لا les chaînes ميريتين إوا كني خاطر لا les chaînes والله العظيم ما إلا واش كنت تسكت ما تفغى فراغ فيلميت غاد قضو غاد فيلمي غاد خدمي mais صح ني الفايدة ني لا les chaînes دي تكني فايدة صحفظت سبوس حفظت ال ménage حفظت beaucoup de choses donc تيكا إيكميريتي نحت نعاون و وكان دافونسيت voilà ودفانت ان شاء الله. خاطر والله العظيم الا تكرا تتويغ لا تكرا كاديرو تفضل كل فايدة يركني en plus حتى فضاء ويشن نقارن donc ان شاء الله يا ربي وين يكون ميريتي نذياوض. voilà c'est vrai c'est في ma chérie ان شاء الله ان شاء الله والله خاطر هكاكي ما هي مشطوحه ديالنا مشطوحه طاسي مشطوح يقلان ما هي les chaînes قلت مشطح كل chaîne ترفض تايض كل chaîne كمي ترفض كيك مرفضه تايضني دانا ترفض تينا نظن دوك ولا ديك الشمت كل chaîne ترفض تايضني ان شاء الله يا ربي كل يوم تتعوض محكا محكا بوتوك كاع كاع parce que كني كنت ديماريتي وذني حتى لا تيقا إنسان الزهر بضبط دقيقة لا تيقا ديال شوية الحيف mais ان شاء الله يا ربي كل يوم تتساوي نص صيفي تساوي موريس ان شاء الله. والله ان شاء الله والله ان شاء الله خاطر هكا كي يدكم وصلتي كذا كنت ويتي مقرانين نزهي توك ملي تتمشطح حاجة كاينين بارطاجي حاجة كاينين عاوني حاجة يعني ثوري كل واحد غارس تستيني بيسك عدا تدزينا السيني ضاوني هنا بارطاجيه تبدو كل معاون في اللعب هيه كم ثاوان هنيك تاني خاطين تاني الرزق كنقانق في صافي قلا قيقاس تفض تتفض النقمة في يون يمكن والله العظيم تاونا وش يا غير كل يوم مكتوب يسيلا كل يوم موريسي لا voilà contraire يها تاونض j'arrive pas j'arrive je vais t'aider ارواح والله هذا نقصه هذا نقصه تقارو تقارو خير خير كي قهدرا كمين ويا غير جبيد عبيد كان راه هدرا اما ذو بعد كاش من هذا ال live donc كذا ديك شمنا طريا ولديني خاص تسم ضغطة اسيا منون la cuisine سيا دافو سي باري دافو كفيا إذا فزضختي oui إذا فزضغ الزيت أتاوي كان الزيت أتوغايا الزيت اش دو طونكور partager sur Facebook. صحيت. donc مازال يجي الشطاكية هو ذاك كيما مدي بضيدك سكسنا هذي وكنا في j'ai partagé. صحيت تا routine femme kabyle à Paris. صحيت. ان شاء الله يا ربي تكفو كان زمورا كي ود السوف الكل هادو غايروك انت partager بوي قال انا ان شاء الله يا ربي كل يوم نمشي الدنيا هذه هي parce que يق ليش كني كني متمعاون كلها جالس تكثي كهنيوين ان شاء الله هو كنا نخدم نخدم انا كنقارن كل يوم دياون وايضنين pourquoi نحس غير نحس غير surtout ما يون يخدم اين يهان ديك الفايدة غير ويا donc كاكي انا معاونة. صافي مازال يد كان شطح هكاك هو كي ندخل ياك شطح ما ضيد مازال avec plaisir ma chérie. صحيت والعار صحيت. هكا كيكي يا صافي كل يوم وين وانا ذي وا يعاون كماس هكا كي والله ربا يعاون خاطر ما يثن حصة وتتغيظ ربي يحمي وين يتعاون يحمي وين ونذغيارا يحمي وين وين نحيسارا voilà خاطر نحاسي وميت ما تنحصل اشو الفايدة دبوار إيمانيك كان إيمانيك كان ربي يتسامح ربي يتعاون نكوني أنت تنحاس كاع أنا كل يوم يتعرض كان يعني يوتيوب كاع ماشي ذا موري تاع ايوا على حسب الحرشه كتك تموسنيك كتك تحرشيك donc كل يوم هكا قلتي la concurrence هذه هي اتي la concurrence سينيهان encore اتخمض عينيهان كل يوم هكا قد يعرض يخمينيهان كنا ديفان و وهذه هي وكي كاع les traditions كنا تقرا وتتعاود ستار بس surtout les traditions kabyles surtout وين خدمنا كي الحوايج كاع les traditions ان شاء الله يا ربي les traditions بغي غاد نادي توك مورا مش كنسبويو كل قوثي كي بارافني كل نسبوي قوثي باركيان القوث مصريا القوث كل ممكن يا ولازم كنا نسبو القوث نسم نسبو القوث ان شاء الله وسني يعجب.